colony of Africa, Western Sahara. Let us fight to free Western Sahara from oppression. مستعمرة أورانيا. أورانيا هي بلدة صغيرة تأسست سنة 1990 كتواجد وسط جنوب إفريقيا. جل سكانها من البيض، وخدت 3 عقود على نهاية حكم الأقلية البيضاء في جنوب إفريقيا. هذه البلدة محرمة على الأفارقة ذو البشرة السوداء. غالبية سكانها اللي كيبلغ عددهم 2500 نسمة كينحاضروا من الجنسية الهولندية والفرنسية، اللي وصلوا لإفريقيا واستوطنوها في القرن 17. عندها علم وعملة خاصين بها، كيمارسوا الميز العنصري على هذا البلد الإفريقي، وكيسعوا نحو الاستقلال الذاتي الكامل لهذه البلدة وتحقيق الاكتفاء الذاتي على جميع المستويات.